انا مو شاعر وعمري ما كاتب بيت. جيت من شغلي وانا كنت بالمسرح، جيت قالوا لي امك توفت. انا عادة خوالي يشاقون وياي فيخابروني امك النتلت ما اعرف شنو. مرة خابروني قالوا لي امك النتلت، وانا وين؟ بالقهوة على الشارع، قالوا لي امك النتلت. فمنطقتي كان ما بيها تبليط وهيك، اجيت اركض الطين واصل للهامه. عبالك واحد ما عنده spare. المهم فوراها من خابروني وراها هم ب5 6 قالوا لي امك ماتت. الموضوع صار عندي انه شقه، يعني يشاقون وياي، لا ماكو شيء. من زادت الاتصالات يعني حتى قرايبي اللي بالمحافظات يتصلون، تيقنت انه امي خلاص. وصلت للبيت، تخيل تشوف البيت عبارة عن عباء سوداء وغيمه سوداء والى اخره. ارجع واقول انا مو شاعر حتى لا نحسب على الشعراء، الكل يدري انه مصطفى ممثل بسيط او مشروع ممثل الى اخره. جاني البيت يقول اباوع بالوجوه وما لقيت امي. البيت هذا وياي للسبعه. خلصت السبعة انا بديت بالليل اكتب. هنا وصلت الى مرحلة انه تفقد كيانك، تفقد هيبتك، تحس بخسارة كلش عظيمة، تتحطم انت بداخلك وانت بهذا العمر اللي هو كان عمري 17 سنة اعتقد 18. فاباوع بالوجوه وما لقيت امي. انكسر ظهري بعدها وحيل متاذي. قلبت سماي، حفرت القاع، ادور حتى بالبردي. احاكي الصورة وابكيلك ترد وتقول لي لا تبكي. يما وداعتك ما فكرت فد يوم اسمع خبر موتك وانا المعزي. تمنيت المنية تاخذ الغمان قبل لا تاخذ اهل البخت وتعدي. انتم وعرف البيج يل تسوين الف رجال لما ينذكر طاريك. انتم وعرف البيج يل تسوين الف رجال لما ينذكر طاريك. لو سألوا على اخلاقك يهيب الراس، قلتي لي عدل خليك ويا الناس. يما لو بس مرة طلعي هي حفرة، اليوم معزومة على قلبي وراح امد الروح سفرة. عمر ما شارب جقارة وعلى فراقك قمت ادخن والقطف يطفى بدعي. والله مو قلة ادب، حيل موجوع بغيابك. انت ام وانت اب، البيت سد نوره برحيلك. المنطقة سوت حداد والله ما اعرف شقلك. انت كالباب المراد يما ذولا القالة واحنا نصير اخوتك واحنا نبقالك تشيه. يما بس شالوا الشادر بعد ما سيلوا علي. حيل موجوع بغيابك، بس صورك بين يدي، بس اقول الله كريم وهي تمضي وانت بس الحزن لايق. هاي تاليتك يا حظ. احسن صفاء بارك.